جالس في امان الله كنشوف شنو واقع في ال social media، وهي تبان لي هاد التجربة الغريبة. والتجربة هي لا طلقتي الفروج كيهرب، ولكن الفروج الا درتي ليه واحد الخط طويل كيبقى مجمد في بلاصتو وما كيهربش. وهنا جاتني واحد الفكرة، والفكرة هي نمشي للعروبيه ونجيب فروج ونشوف التجربة. سير جبنا الزرع باش نشدو شي فروج يكون مليح. جايب تقاشر بيضين تموت معاهم اخي يوسف. ها انت اخي يوسف الفروج تشد اليوم. سير ما تشدش اليوم تشد غدا ياك. ولكن الجميل في الامر اخوت والله الا غير هاد الخرجه عادي. يا سلام، عرفتي كيشموا ريحه الزهر، عرفتي ريحه الزهر كي دايرة الخوت هنايا مع الشتا صبات الارض نورات. الحمد لله. شوف الخير، شوف الخضوره، شوف دابا شوف واحد الحبيب نقز علينا. شوف اش ولكن دابا خصنا نوجدو راسنا باش نشدو. سمع الدجاج، سمع. وصلنا وبدينا كنعطيو الدجاج الزرعه. كيطمع غدير اللعيبة دابا. عندك دابا ظهرك، عندك راس. وهنا حاولت نختار اكبر فروج غادي يبان لي. كاين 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 كاين. يا حبيبنا يا حبيبنا. OK دابا ال plan اللي غنديرو هو اننا غنربطو له رجيلات. علمها لي الوالد هذه باقي صغير، كدير له هكا باش ما تضروش، كدير هكا كتحط رجلك هنا، فهمتي؟ بشوية غنزيد على رجليك، هكا طلقتي هكا يهرب. والله شديتي تبقى ينقز الجناح. غنوريكم واحد الحاجة الخوت، الراس ديال الدجاجة كيدير فحال ال gimbal كنصوروا بها في السينما وفي التصوير، تيعطيك الصورة ثابتة. شوف دابا راه الراس ديال الدجاجة تيبقى ها، تيبقى في بلاصتو، يديك كتحرك ولكن الراس تيبقى في بلاصتو، من غير هو اللي بغى يدور راسو. يوسف شاد الفروج، الفروج اللي شاد قاصر شي قصريه ياك، عامل عليه هذا. غنديروا بها الفكرة ونشوفوا بعدا كاين الفكرة واش تخرج ولا لا. مسألة كده بخير هاني مشي مزيان مشيت ومالين الدار. المهم الخوت معنا دابا الفروج غنحاولوا. تمشي بيا نتفاهم معاك غدا 29 صافي. واش كيشوف فيها؟ لا هو بغى يجلس باش جبناه. ومن هنا نستنتج الخوت ان التجربة راسية. وهنا غيسالي الفيديو ديالنا، نشوفكم في الفيديو الجاي.